ها المسك الاسود، ها هو راه زوين بارك الله. بقاو ديروه، ها ديرو، ها بارك الله. غير تماخيط. ها شتي اللون ديالو كي كيكون الاسود، راه هكا اللون ديالو، شفتوه؟ كاين هنا، بلاتي واش كاين الضو؟ واش كيبان لكم؟ ها هو، ها شفتوا المسك الاسود هو هذا. البنات ديروا المسك الاسود، البوط ديالكم السرة ديروا ليها هذا، وديروا المفاصل هنا بين الصباع يديكم بجوج هنا، وديال الرجلين المفاصل هنا فين كيقبط المس هنا. ها راه بارك الله غير الفن، راه يحيد منكم المس، ما يضحك عليكم حتى واحد. المسك الاسود هو اللي كيحيد المس للبنات، حيت البنات متى كيجي ليهم المس كيجي ليهم في الا تقلقوا، الا تغيروا، الا بكاو. ها الا كتبكيو راه داكشي كيجيب لكم المس. ما تبقاو تبكيو البنات، ديروها في يد الله، ربي غيسهل عليكم، لا في الزواج لا في الوظيفة ديالكم. حيت البنت مسكينه كتفقس كتغير، والمراة ثاني الا عندها المشاكل حتى هي هذا كتبقى تكون ناعسه وهي باكية، راه الخاطر ريوسكم. ديروا هذا المسك الاسود، تهلاو في ريوسكم البنات باش يحيد منكم الجن العاشق. راه خايب الجن العاشق، راه كيدخل البنت يا ربي السلامة الا ما كتداوي راسها. ديروا المسك الاسود، ما يضحك عليكم حتى واحد. راه حتى المغرب ديالنا راه فيه المسك الاسود الحقيقي، قلبوا عليه راه غادي تلقاوه. شفتوا راه الحقيقي هذا. ديروا المسك الاسود، راه ما تشوفوا بحال هذا وتجيبوا، راه كاين في الانواع. شفتوا، شوفوا الحقيقي راه هذا حقيقي، ولكن راه كيكون في ماشي في نفس هذا السواقة ولا نفس هذا. هو داكشي اللي كاين. عالجوا ريوسكم بريوسكم بالمسك الاسود، تحيد انت المس، تحيد انت الجن، تحيد انت كلشي. المسك الاسود طلع شي بيان انت كنتوري الصحتين هاي كان تكا هاتي فرخيني الثاني فولكين طلع شي بيان غرمت فلاس المعوذات النوت، قراو عليه المعوذات ودهنوا بها البوط ديالكم والمفاصل ديالكم في الليل الا غادي تنعسوا. غادي تسع الغسيل بالليل. شفتوا حقيقي بارك الله، راه زوين بارك الله. هاي كانت كاع المشاهدين الاعزاء، يخلف ربي كرا فكرة، يصرف ربي كرا فكرة. اي هاي كانت كاع كنشري انا نيت هنا الحقيقي كنشري، ولكني الا كان اللي جابوا ليا عطا الله الخير. لا هنا لا في السعودية لا في الامارات كلشي، لا في قطر كلشي، فين ما مشيتو راه كاين هذا الحقيقي. هاي كانت كذا فريس حشم ربي تنميرت نوت يستحنا تنميرت نوت. عليكم الصحة لاباس الحمد لله. ماني كانت كاع تاتي مازيغيين لاباس دارون الصحة لاباس الحمد لله. اليوم جبت لكم الفيديو جديد، كنت غادي ندير واحد الفيديو ديال الجنجلان وقلت بلاتي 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 البنات تاني راه العواشير هذا غادي يمشيو تاني يدو تاني البطانيات عند العيالات اللي كي يخرجوهم من البطانيات ويدخلوهم من البطانيات. قلت بلاتي ندير هذا الفيديو على قبال هاد البنات مساكنات اللي قال لهم شي حاجة كيجريو، خصوصا مواتهم فين ما عندها شي بنت ولا جوج بنات ولا حتى اربعة كتجرهم تديهم عند دوك الاخرين اللي كيحيدوا البنات في البطانيات. هادشي ما عمرنا درناه وما عمرنا شفناه وما عمرنا خرجنا منه في داك البطانيه. اش حنا اش داكم داكشي نهار عرفه ولا نهار العيد الكبير الناس كيذبحوا، راه داكشي راه فيه، راه داكشي راه فيه الذنوب. الذبيحة الا كيدير فيها بنادم شي حاجة راه فيه الذنوب. ربي يسهل. لا يسولنا في دوك الناس اللي كيديروا هادشي ديال التشعوذ ديال الذبيحة، ما شكاو علينا واه حشومه. واه الناس راه هادوك راه هذاك راه الذبيحة معروفة بايام الانبياء الحمد لله. اللي يقدر يديرها، اللي ما قدر راه شافوا الله ويتعاونوا معاه الناس يشريها. ولكن باش تهزي واحد الحاجة اللي هي زوينة ومقدسه عند الله سبحانه وتعالى وتمشي تديها وتديري فيها التشعويل، داكشي راه خايب. ها كنت الصح، ها كنت الصح. شحال من بنت يا ربي سلام تكرفصت. واه كتهزو البطانيه. كاين اللي كيذبح غير واحد العيد. غير واحد الذبيحة كيصدق كيذبح جوج على قبال جوج بنات، وكيدي ديك البطانيه كيديها لدوك العيالات. راه حشومه عليكم، اتقوا الله اتقوا الله. اي حاجة فيها الدواء راه مزيانه كيديرها الانسان. عطا الله ما يدار، عطا الله ما يدار، عطا الله ما نديرو، عطا الله باش نغسلو، عطا الله كلشي اللي فيه المس اش يدير. راه البنات راه خرجتوا على ريوسكم، يعني كنقولها لكم خرجتوا على ريوسكم. ها المسك الاسود عطيو اتصال، داكشي ديال البطانيه، داكشي ديال العيد الكبير. راه العيد الكبير بنادم كيصوم، كيصوم كيصدق الصدقة ديالو، كيدير التكبيرة ديالو، التكبير الله اكبر، كيكبر بربي سبحانه وتعالى، ياك عرفتي. هو داكشي اللي كان، ماشي نهزو واحد الحاجة نمرضو ريوسنا ونمرضو حتى موالين دارنا اللي كيجريو معانا. واه حشومه. ها البنات كيكون فيهم المس، كيكون فيهم الجن العاشق، كيكون فيهم شحال من حاجة. راه فايت قلتها في واحد الفيديو قديم، كيهزو كانت اللي كتغسل في الدوش كتبيت حوايجها في الدوش، راه ما مزيان. غسلتي في الدوش حيدي الحوايج ديالك من الدوش، حيدي داكشي الخراقي من الدوش. كاينه تاني البنت اللي كتمس، اشنو هو كتمس؟ كتنعس في الليل بوحدها. كاينه تاني ما كدير حتى شي حاجة تحت راسها، وما كتقرا القران ديالها، ما كدير حتى داكشي اللي كيديروا الناس، ما كديروا. والمعوذات مزيان، الرقية مزيان، اي حاجة التفوسيخه مزيانه، ما فيها حتى شي حاجة، حتى شي حرج، كلشي بارك الله. التفوسيخه راه مزيانه. المسك الاسود، حنا الفيديو ديالنا اليوم على المسك الاسود. وكاينه البنت اللي كتقابل مع المراية. انا راه جات عندي السيدة كتبكي مسكينه، جات قالت لك الوحدة د الليل 12 الوحدة د الليل، قالت لك تقابلات مع المراية وراسها يا ربي السلامة كيبقى يقلدها، راسها كيقلدها، ماشي كيقلدها، هي واقفة وراسها كيدير لها ها راه هي واقفة كتشوف، ولكن راسها كيعوجها القرين ديالها. راه ما خصكم ديروه كذا. ما خلات مع من هضرات في التليفون، عائلتها كلشي ما عمر ما نعسات كتبكي. راه ما مزيان. كتلحق اللحظة د الليل كيبقاو البنات هاد الشيء دابا كيبقى ها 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 والشعورات وهذا، راه كل حاجة عليها. راه بكري الناس كيهزوا المراية كيقلبوها، كيديروا ليها هكذا هكذا يقلبوها، ولا يغطيو المرايات في الليل، كيغطيو الناس المرايات. دابا كلشي المراية في الدوش، المراية في المراح، المراية في بيت الناس، المراية الله يعفو علينا وصافي، يعفو ربي. هو داكشي اللي كاين. انا كنقولها لكم وكنعاود كنقولها وكنوصي البنات كنوصيكم ما ديروه كداك، ما تمشيو، كنوصيكم ما تمشيو تديو البطانيه ديال العيد. راه داكشي راه خايب، راه داكشي راه الكذوب، راه داكشي الكذوب، راه ما فيه حتى شي معنى. كتدي داكشي فيه الدم وكتخرجي فيه راسك. حنا كنعرفوا ديك الساعة هادشي ديال البوجلود اللي كيديروا داكشي ديال كالنبض كيلعبوا به. ايوا اما البنت هو وحشومه. حتى دابا راه مثلا باقي كيديروا داكشي، الدراري كيلعبوا نهار العيد ولا ثاني في العيد. ديروا هادشي اللي قلت لكم. المسك الاسود راه مزيان، فعال بزاف بزاف بزاف. ها هو راه جاني غير انا الله يخلف على الناس اللي جابوه، جاني ديما كيجيني في تما في السعودية، وكان جاني في قطر. ها هو وهنا نيت كنشريوه فيه الحقيقي. حتى المغرب ديالنا راه فيه الحاجة مزيانه، غير خصنا ملي غيبيع يبيع الحاجة اللي هي حقيقية. ها هو راه مزيان المسك الاسود، الحاجة مزيانه وفيها رائحة طيبة وزوينه. ها هي كتجري على الشياطين، كتجري على الجن، كتجري على كلشي. العشق، الجن العاشق اللي يكون في البنات راه كيجري عليهم هادشي، كيتزير حتى كيمشي. كاين اللي كيعرق كيخرج منه داكشي. المس راه ما كيخلي بنادم لا في خدمته، لا البنت تتزوج، لا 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 حتى حاجة، وما كتكون حتى بخير حتى مع راسها. اللي فيها المس راه ما كتكون بخير، تحارب داكشي. الصلايات اللي راه ما نهضروا عليها، الصلايه الاولى وهي الاخرى، الصلاة هي كلشي. القران الكريم يقراه بنادم، وديروا المسك وعاونوا بالرقيه ديالكم. واخا ديروها غير في الدار الرقية، واخا غير تصنتوا ليها غير نتوما، توضاو. وتصنتوها وديروها في ودنيكم والحمد لله. وهذا بقاو قراو عليه المعوذات ديالكم وديروه بالليل، ديروه هنا في هادي السرة، هنا البوط ديالكم، هنا هكا. كيكون واعر باش نحلو. ها هو راه بارك الله زوين هذا، خصني ها هو يخاف على الناس مساكن اللي جابوه ليه. ها هو ها السعودية، ها الله الله، ها هكا هكا وهنا وهنا هنا، ها فين كيقبط المس، وهنا بين الصباع، ها هنا شتي ها فين كيقبط، ها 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 والصباع ديال الرجلين، وهنا وهنا هنا شوية وهنا هكا، والمفاصيل غير هكا، المفاصيل نحكوهم نيت مزيان هكا، ها هكا المفاصيل، ها فين كيقبط المس. هذا احسن علاج، هذا اللي ما عنده شافو الله يجيب الزيت العود، زيت الزيتون راه مزيانه، زيت الزيتون اللي ما عنده اللي ما لقى الحقيقي يدير زيت الزيتون، ما كاين ما احسن منها. هذا وزيت الزيتون اللي ما عنده هذا كيجري على الشياطين، واني اللي ما عنده راه حتى الزيت راه مزيان، حتى هي راه كما كيحملوها هذوك. والصباع ديال الرجلين، وهنا بين الكتاف تيغراض بين الكتاف، ها يخلف على الناس مساكن، الله يخلف على الناس. حيت راه غادي تجيبيه هنا، ما يعني شكون اللي غايقول لك راه يبقاو يحلفوا. حقيقي ما حقيقي حقيقي. الله الله الله، الا الريحة ديالو بارك الله. هذا مزيان. كاينين الرجالة اللي كيكون فيهم المس، كاين اللي كيكون فيه الوسواس الخناس، الوسواس والخناس مزيان ليه المس، مزيان ليه المسك، الوسواس الخناس مزيان ليه المسك. ولكن المعوذات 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 اصلا اللي هادي راه قريت عليها، وراه هادي قريت عليها، قريت عليهم يا دلي، غير كتجيني واعرة نحلها. هادي راه ساهله، حيت وحده ديالي وحده ديال بوتينه ديالي. ما تشبعي منه بارك الله، الحمد لله. وبنادم يا دلي راه كيعاون الصلاة ديال حمدنا الله وشكرناه. هو كانت تلقى المشاهدين، كانت تلقى الحجاج نحتر في التون بارك الله، طياري زوان تفتا اي هذا حتى يكتب رباس يسنفتو. يا ربي نكونوا راه كونوا راه جميع المسلمين نيفتان صغير نورا يشبع ديشك. الحمد لله اللي مشى لتما ما يبغي كاع يجي، والله العظيم الله يكتبوا لينا نمشيو ليه، لا حنا لا نتوما جميع المسلمين يا ربي امين. ما كاين ما احسن من ذاك المقام. هو كانت هاتي هاتي ديروا هذا وفكروني، ديروا هذا وما تغسلوا يا البنات بالليل. الغسيل بالليل عطيو اتساع الحوايج، ما تخلوهم في الدوش الا غسلتو. وهذا والمرايه في الوحدة الليل عطيوها اتساع، الغسيل عطيوه اتساع في الليل. البكا كيجيبو البكا، البنت اللي كتبقى تبكي ديريها في الضله ربي غادي يسهل عليك. البنت اللي كتبقى ديما تبكي تبكي تبكي، اما كتبكي على الزواج، اما كتبكي على شي وظيفة بغاتها، اما ضاعت ليها شي حاجة ديال الوظيفة، اما ديرها في يد الله وصلي الصلاة ديالك ربي ما يخيبك. اللي مشى لك راه غادي يرجع لك، هو داكشي اللي كاين. ديروا هذا على المس، غادي فرخين اي فرخان، كلشي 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 كلشي. هذا راه كيحيد اي حاجة خايبة، حيت شكون اللي ما كيخلي بنادم يكون بخير، ما كيخليه داك العشق. البنات بزاف كيجي لهم داك العشق بوغطاط، كيجي لهم داك الشيء بسم الله الرحمن الرحيم في الليل، يبقاو يديروا هذا. المراة اللي عندها شي بنت تهلا فيها، تجيب لها المسك الاسود واخا يكون غالي، جيبيه لبنتك وديروا البوط ديالها. في الليل اللي غتنعس وتقرا عليه المعوذات، راه غيمشي داك المس، غيمشي داك الشيء اللي خايب غيمشي. هو داك الشيء اللي كان، حيت كيبقاو يفكروا يفكروا يفكروا، داك الشيء اللي كيدير حتى الاعصاب ديال بومزوي. ياك عرفتوا الاعصاب في المصرى راه التفكر. هو بقاو ما تبقاو تعصبوا ريوسكم، ما تبقاو تعصبوا ريوسكم، راه داك الشيء كيجي زيد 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 كيتركب في بنادم داك بومزوي، صافي حتى كيولي مريض. هو من المس البومزوي الاعصاب، هو داك الشيء اللي كيداويو ريوسكم بالمسك الاسود. المسك الاسود ماشي المسك داك الاخر الابيض هذاك، لا، هذاك غير اللي بغى يدير يدير، يعني هذا هو اللي كيجري على الجن، المسك الاسود. وهكذاك هاتي فرخين طلعت شي ويا نون في الجيج في سي ويا نون فرتا خام تجي ويا نون تاع كانت المسك نون ديال حرات تكان تخدم فلاس المعوذات ولا تلح كله تيموضان كله غنريفتو كلشي غيمشي داكشي. ديروا غير هذا المسك الاسود، كلشي ديك المرضى غادي تمشي، كلشي داكشي اللي عندكم داك المس وداك التخربيق كلشي غيمشي. تيتصا غير دوك البطانيات اللي كتديوهم عند الناس اخرين، عند العيالات، كيخرجوكم من داك الدم وداك الشيء. داك الشيء راه واعر، داك الشيء راه المس، راه ما غادي تنعسي مزيان، ما غادي ترتاحي، وغادي تخرجي من شغلك، غادي تخرجي من خدمتك. هو داك الشيء اختي ما ديروه، نوصيكم انا اتصال البطانيات ما يبقاو يضحكوا عليكم الناس. هو شي بنات داتهم لتما عند شي وحده كتسنى الراجل حتى ذبح الخرفان، كانوا كيشريو غير واحد حتى ولاو شراو جوج على قباله. قالت لك البنات ديالها عصات على الراجل حتى هذا زاد داكشي، دات بناتها يا ربي السلامة، العواشر مرضوا البنات، تكرفسوا البنات، يا ربي السلامة يا ربي السلامة، الله يشافي الجميع. راه نتوما اللي كديروها ريوسكم نتوما، هاي نتوما عالجوا ريوسكم بريوسكم، داكشي اللي كاين. اما باش تبقاو تديو البطانيه راه خايب داك، هادوك راه غادي يديو الذنوب ديال البنات اللي كيدير هكاك البنات. هو تبعوني المسك الاسود، المسك الاسود، المسك الاسود، خصوصا في هاد الايامات راه مزيان لكم، هاد الايامات كلشي مزيان لكم تبقاو ديروه. غادي ذو الحجة ديشكا، ذو الحجة ديشكا، ارسكانت غيكا، ارسكانت لا ما يفنى الرائحة الطيبة. ها هو هذا راه ما كاين ما احسن منه، ما يضحك عليكم حتى واحد. ها هو زوين بارك الله، شفتوا اللون ديالو، شفتوا اللون ديالو كي داير. ها هو المسك الاسود هو هذا. كاين فاش كيكون في ديك القرعة الكبيرة، كاين فاش كيكون في دوك القراعي رقاق الصغار، هو داكشي اللي كاين. المشة حتى هي جات عندي، ها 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 هي، ها هي حتى هي، ها حتى هي المسك الاسود. بغيتي المسك الاسود؟ بغيتي المسك؟ شميتي ريحته؟ بغيتي المسك الاسود؟ ها بغيتي المسك الاسود؟ يلا حيدي حيدي مني، حيدي حيدي مني، حيدي مني، حيدي. ها هو داكشي اللي كان المشاهدين. فايزه اش كيزاحنا نعذبو حتى الا حيدها من تيخطا، او نص البلاصة نص ديوها لبلاصتها. ها عزيزه عندها تطلع عندي، وهما راه ماشي من النجاسة، مزيانين الا كانوا نقيين. راه هادي راه نقية، نقيين، غير انا ما كنبغي نمسهم. وانت كتكبي ليا هذا شتي مشاش، هما راه ما فيهم شي حاجة خايبة. ها هو بلا ما نطول عليكم داكشي اللي كان راه قلتها لكم. المسك الاسود ما كاين ما احسن منه، المسك الاسود. ها البنات المسك الاسود، سيروا جيبوا المسك الاسود عند دوك اللي كيبيعوا داكشي ديال العمرة، دوك اللي عندهم دوك المكازات، ولا عند شي واحد عرفتوه كيبيعوا حقيقي، عند العشابه اللي كيبيعوا حقيقي، جيبوه راه مزيان، راه الريحة ديالو راه زوينة، راه مجهد. هذا بعدا راه مجهد، الريحة ديالو مجهده. جيبوا المسك الاسود وديروه ريوسكم، ديروه لبناتكم، ما غادي تندموا. راه المسك الاسود زوين، راه هو دواء مزيان. مزيان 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 البنات. وما تبقاو تغسلوا بالليل، راه واخا دابا الا كديروا كتعاودوا كان ثاني كتخربقوا هذا راه ما غادي والو، ما غيمشي منكم. بنادم ما يبقى يمشي يشوف المرايه. صافي وصلت العشيه، وصلت المغرب، بنادم ما يبقى يشوف في المرايه. 11 صافي. الا غادي تخرجي واخا، ولكن حتى الا غادي تزيني في دارك ديري، ولكن باش تبقاي هاد البنات دابا الله يهديهم. ها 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 راه صافي بنادم ما بقى ديما المراية يشوف فيها هكذا. الله يهديكم، الله يهديكم، الله يهديكم الناس، بحال البنات بحال الرجالة بحال كلشي زدتي مغاري ما تبقاو المرايه. يعني بزاف انا كنصح البنات، هاد البنات مساكن، هاد البنات هما اللي كنصح بزاف ما يبقاو يتقابلوا مع المرايه، وما تبقاو تغسلوا بالليل، وما تبقاو هذا الحوايج ديالكم تبيتوهم في الدوش، ما تبيتوهم في الدوش، وما تبقاو هذا الحمامات في الليل، راه خايب داكشي في الليل، الحمامات والمرايه والبكا. بنادم الا نعس مقلق مغير لا، راه داكشي كيتلبس بنادم، كتلبس البنت، كيدخلها داكشي، يا ربي السلامه، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كيدخلها. هو داكشي اللي كاين. يلا يستحنا تنميرت النوت، تنميرت النوت، كنتي الصبح ربي.